السلام عليكم ورحمة الله. راح استعرض لكم آخر تطورات مشروع اللعبة. اشتغلت هذه الفترة على نظام الاختباء في اللعبة. بداية أي شيء راح تشوفه في هذا الفيديو هو تطوير أولي، سواء كانت المجسمات أو الحركات الخاصة بالشخصيات. في اللعبة الشخصية راح تقدر تتخبى في الدولاب أو تحت الكرسي أو تحت السرير، ولاحقا بيكون عندي عدة أشياء مختلفة. واشتغلت أول شيء على الاختباء داخل الدولاب. قمت أول شيء بعمل تصميم سريع للدولاب، وأضفت له الأنيميشن المطلوب واللي هو أنيميشن الفتح، وهو عبارة عن أول ما تفتح الشخصية الدولاب لازم الدولاب ينفتح معي، والأنيميشن الثاني لما تطلع الشخصية من الدولاب. بعد كذا بديت المجسم لليونيتي وطبقت عليه الحركات المطلوبة في الأنيميتور. بعدين بدأت بعمل حركات الشخصية نفسها، واللي هي حركة فتح الدولاب والدخول، وحركة الانتظار داخل الدولاب، وحركة الخروج. بعد كذا كتبت الأكواد الخاصة بالاختباء داخل الدولاب. ولما تدخل الشخصية إلى الدولاب تتحول الكاميرا إلى المنظور الأول. هذا بالنسبة للاختباء داخل الدواليب. بالنسبة للاختباء تحت الأسرة أو الكراسي سويت نفس الخطوات. آخر شيء سويته هو الاختباء وراء الجدران. ما أقدر أقول إنه اختباء يعني اختباء كامل مثل الاختباء داخل الدولاب، لكن هو عبارة عن إيش؟ إن أنت تتسند على الطوفة وتتابع موقع العدو. في هذا الوضع العدو ما راح يركز بشكل كبير عليك، يعني لو مشى العدو من جنبك وراح شوي بعيد فما راح يركز على الشخصية، لكن لما يقرب العدو صوب الشخصية نفسها في هذه الحالة راح يكتشف وجودها. هذا اللي كان عندي في هذه المذكرة، وأتمنى تعجبكم ويعطيكم العافية.